سلام سلام، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. احلام وين راكي؟ شوفوا احلام كي تشوف شوية تاع شميسه تروح قباله للشغل. نحب بزاف الشغل كي تطل الشمس، معناتها كي تكون المطر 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 نضلوا مغمومين في الدار، غير تجي هذيك الشميسه واش نحكي لكم. المهم هنا كيما راكم تشوفوا نبدل الفراش. انا الفراش تاعي يقدام غير من الغسيل، معناتها كل 10 ايام لازم ينغسل، سوا خشين رقيق، مهم ينغسل. فوق 10 ايام ما كاش. مزيالي عندي شغل شوية بزيادة، معناتها اذا ما نشفوش ولا ما غسلتهمش في هذيك دقيقة ولا معناتها عندي واش نفرش، الحمد لله. المهم البنات هنا بدلت لها ريتاج فراشها، نقيت واش نقيت، راهم مع الاختبارات قلت هكذا ندير لها شوية جو ملائم، تكون الغرفة تاعها bien. نقصت الحاجات اللي ما راهمش يجوها، اي حاجة نحيتها من الخزانة كيف كانت كيف صارت. هذيك la couette عندها ساعة وهي في الارض، imaginez علاه القطة ما حبش تنوض، كانت راقده بالنوم غاضتني نوضها، قلت خليها نروح نخدم حاجة واحدة اخرى حتى تنوض وحدها. عندي هاد طبايع، شوفوا نحب القطوط mais كي يزعفوني نولي نجري موراهم بال balai. هنا معلش كنت خدمت كامل شغل ما صورت لكمش كلش، على بالكم يجي la vidéo طويل وانا نحط les vidéos قصار. كنت مع العشية قلت له راجلي ديني عند اختي، قال لي ما كاش مشكل. عم بالكم صح، قال لي ما كاش مشكل، داني بلا عياط، وعلاه ما تجيش هي، راجلها عنده الطوموبيل، وعلاه ما جاتش هي. قلت له انا اللي عندي شغل، انا اللي نروح نجيب حاجة من عندها. المهم داني بالمعايرات، غير دخلت يا البنات كان المغرب، صبتها مسكينه صايمه، هذاك وين راح يأذن تحط في الفطور، مزية طيبت بزيادة. قالت لي والله غير كما يقولوا المصريين حماتك بتحبك. قالت لي دخلي تعشي، قلت لها هنيتيني من العشاء، والله ما نقول لك لا لا، كليت غير البوراك على جال الدجاج، انا ما عندي حاجة فيه، نحبه بصح شغل كنت شبعانه. كليت البوراك جا كي العسل، الشوربة البطاطا كل خير مسكينه حطاتو. قلت له راجلي حط طفي هذيك الطوموبيل وادخل تتعشى، ما كاش العشاء اليوم في الدار. المهم ومن بعد رحت قضيت ديتكم معايا ال supérette. هنا اللي راهم يسقسوني وشنو هالجائزه اللي ربحتي، حطيت لكم la vidéo في story، المرة الجاية ان شاء الله نقول لكم الجائزة اللي ربحت وشنها. في بلادنا اكيد حتربحي حاجة شابه. المهم قضيت القضية نتاع الشهر، وهاد ال supérette ماشي مالفه نجي ليها، جيت ليها واحد deux fois ولا ما عجبتنيش بزاف، ما نكذبش عليكم. اللي جاية عند la Caper ما عجبتنيش، على جال كل حاجة وين محطوطة، ما يحطوش كلش في نفس البلاصة، يحطوا شوية من شوية من، تبقاي تدوري باش تحوسي. المهم اخر مرة نزيد نروح ليها ان شاء الله. هنا كيما راكم تشوفوا نروح قباله نخبي شواكل تاعي على جال لو كان يصيبوهم يقضوا عليهم في دقيقة. هنا راني ستف كامل في الدوزان. هاد les boîtes كنت غسلتهم كامل من قبل باش غير نجيب القضيان نصيبهم.